شوفي بشو حلمنا ولوين وصلنا هلأ. انتي محبوسة هون تحت الأرض بين أربع حيطان، وأنا مدفون جوات قبر بارد. يا ليتني فتت على القبر مكانك ودفنت قلبي جواته. يا ريت قدرت أحميك من الموت، بس للأسف القدر المحتوم هزمنا. يلي هزمنا مو القدر المحتوم، قلبك يلي هزمنا. قلتيلي إذا بدي يكون سلطان لازم يكون عندي صفتين، كون شجاع وما أتردد، وأنا كنت هيك. بس أنتي اللي ترددتي وما كنت رح أموت اليوم لولا مشاعرك وحبك الكبير لمراد وعطفك عليه. امشي معي.